f ديال x y z f ديال x y z شناهي؟ هي ناقص جوج x فيرغول x زائد 3 فيرغول y زائد 3 z شنو كتساوي x بريم x بريم فيرغول y بريم. دونك ناقص جوج x انالوجي ناقص جوج x إيكال x بريم و y زائد 3 z إيكال y بريم. دونك on peut prendre par exemple قالو x إيكال x بريم على ناقص يعني ناقص x بريم على جوج هادي ديما و y إيكال y بريم وناخدو z إيكال 0 هذا غير كوم كا صافي نقدروا ناخدو المهم ناخدو z إيكال 0 ونقدروا ناخدو عاوتاني y إيكال 0 مثلا و z غادي تكون كتخرج لينا كتساوي هي y بريم على 3. دونك pour n'importe quel x prime y prime appartenant à R carré اي كوبل خديتيه من هنا نقدروا زعما نلقاو واحد الكوبل اللي هو فيه x و y و z تيل كو ابليكينا هاد لا فونكسيون غيعطينا هاد لو كوبل افيك هاد x و y و z عنده هاد لي كونديسيون خص الاكس ديالو تكون هي ناقص x بريم على جوج والاي ديالو تكون هي y بريم والz ديالو تكون كتساوي 0. مثلا قلت لكم انا لو كوبل 4 جوج مثلا بغيت 4 جوج نقلب على واحد 3 ديال لي كوردوني الا درنا لهم هاد الاف يعطينا عاوتاني يعطينا 4 جوج. دابا خدينا 4 جوج يعني x بريم شنو هي 4. دونك الاكس ديال لي كوردوني ديالي اللي داك 3 اللي كنقلب عليهم هي ناقص 4 على جوج هي ناقص جوج. لي بريم هنا هي جوج دونك حتى هنا y بريم غتكون y ديالي غتكون هي y بريم هي جوج. دونك عندك ناقص جوج جوج زيرو حسبها ناقص جوج في جوج شنو كتساوي هي ناقص 4 بلوتو ناقص جوج في ناقص جوج حقاش انا عندي ناقص جوج في ناقص جوج هي 4 وهنا الاي ديالي شنو لقيتها هي جوج زائد 3 زائد هي 0 وجوج دونك هي 4 جوج هي هادي اللي لقيتها. فهمتوني؟ اي دونك ليماج ديال اف لقيناها بصح هي ار كاري يعني اي اليمون من ار كاري لقينا ليماج ديال لقينا زعما كيفاش خصو يتكتب شنو هما لي زيليمون ديال ار كوب اللي يقدروا يكتبوه لينا لا درناه اون فونكسيون لا درنا داك اف ديال داك لي كوردوني بثلاثه. فهمتوني؟ وي et donc im de f égale à r carré f est surjectif. حنا déjà surjectif احنا غنشوفوه هنا بلاتي غادي نشوفوه هنا surjectif يعني شاك élément من هنا عنده لونتيسيدون ديالو ضروري لي زيليمون كاملين اللي كاين في ار كاري عندهم لونتيسيدون ديالهم. راه هي هادي اي ايليمون خدينا من ار كاري لقينا لونتيسيدون ديالو كيتكتب يعني اون فونكسيون ديالو هو. فهمتوني؟ دونك هذا واحد ليكزارسيس اللي غادي هاد ليكزارسيس زعما اللي خدمناه غادي يعطينا هاد لي بروبريتي هادو اللي غادي نقراهم دابا شويه. ليكزارسيس نخليوه كيف ديما حيت انا ما خديتوش الصراحه ولكن المهم قالك سوا جي اي اش دو sous espace vectoriel supplémentaire dont يعني جي و اش supplémentaire هاي الكسبه ديالهم. C'est-à-dire E égale G plus H, tout vecteur U de E s'écrit d'une façon unique. حقاش هادو supplémentaire يعني il s'écrit sous la forme ديال U plus V avec U appartenant à G. مثلا ناخدو الفيكتور هو U اللي appartenant à E. Donc il s'écrit sous la forme ديال V plus W avec V appartenant à G W appartenant à H. يعني أي vecteur من E il s'écrit sous la forme زعما sous la forme ديال هاد la somme. S'écrit de la façon unique U égale à V plus W avec V appartenant à G et W appartenant à H. On définit la projection sur G parallèlement à H.
ها هي projection بحال كنقولوا F بحال كنقولوا في بحال une projection. La projection من U plus V les vecteurs ديال E هما U il s'écrit sous la forme unique ديال V plus W. La projection sur G parallèlement à H هي V. La projection sur H parallèlement à G مثلًا هي W واخا؟ ها هي أول الرسم يعني ديالنا ها U ها هو ها U اللي appartient à E ياك. La projection sur G parallèlement à H فين هو G ها G إلا درنا ليهم la projection. La projection غتعطينا هادي غتعطينا W واخا؟ وهادي راه H ماشي F هادي راه H دونك هاد la projection راها parallèle à F à H وهادي راه هي بلوتو سمحوا لي la projection يعني دونك راهم قالبينها هادي هي F هادي هي H وهادي هي G حقاش la projection sur G parallèlement à H يعني هادي parallèle لهادي دونك هادي هي la projection هي V. المهم montrer que P est linéaire خصنا نديمونطريو عاوتاني ناخدو des éléments من هنا جوج ديال لي زاليمون نضربوهم في ونديرو ألفا فوا U بلس بيتا خصها تعطينا عاوتاني ألفا فوا U بلس V خصها تعطينا appartenant à نيتا هاد لونسومبل هذا وصافي وداك الساعات المهم هادشي هذا يا إما غادي نخدموه يعني في شي وقت اخر يا إما المهم غادي نقراو لي بروبوزيسيون اللي عطاوهم لينا اون جينيرال. Une projection est une application linéaire. Elle dit c'est une application linéaire. Ça, c'est un binôme à même bête. En effet, soit U ou U' appartenant à E, lambda ou mu, مثلا, appartenant à K, on décompose U et U' en utilisant que, elle dit c'est une somme directe, U égale à V plus W, U appartenant à E. Ou U' ça y est appartenant à E, يعني U' égale à V' plus W'. Avec V ou V' appartenant à G. V ou V'. Ou W ou W' appartenant à H. يعني les vecteurs الأولين appartenant à l'ensemble ou les vecteurs الثانيين appartenant à l'ensemble الثاني. Alors, commençons par écrire alpha fois U plus mu fois U'. شنو كتساوي؟ هي lambda fois U plus mu fois U'. هي lambda في V زائد W حقاش U هي V زائد W زائد هاد mu في V' زائد W' حقاش U' هي V' زائد W'. دونك صافي نشرناها جمعنا ألفا فوا U مع ألفا فوا V مع ألفا فوا V' مع mu فوا V'. وعاوتاني ألفا وعاوتاني لامدا فوا W مع mu فوا W'. Et comme G et H sont des sous-espaces vectoriels de E, alors كاملة appartenant à G علاش؟ حقاش خدينا V و V' من G وهاد G c'est un sous-espace vectoriel donc داك الشرط الثاني هي sous-espace vectoriel كنا قلنا ألفا في U زائد V appartenant à G أولا ألفا في U زائد بيتا في V appartenant à G زعما نفس الحاجة راه كنا قلناها قبل. اي هادي عاوتاني appartenant H حقاش W و W' حتى هي appartenant H ainsi que la projection ديال هاد ديال lambda U plus mu ديال U' égale à lambda V plus mu ديال V'. حقاش هادي راه بحال هاد القضية اللي هنا قلنا أن la projection sur G parallèlement à H شناهي
La projection sur G هي دوك les éléments qui appartient à G. إيوا la projection ديال